عايزه الخلاط بتاعك كده يفضل طول العمر معاكي منور كده ونضيف وما يبصي، وعايزه الخلاط بتاعك كده يبقى حامي معاكي، ما يبقاش الحاجه فيه ما بتطحنش كويس، او الكبه بتاعتك ما بتطحنش الحاجه كويس، او الخلاط ما بيفرمهاش كويس. كل دوت عايزه تشوفيه معايا. تابعي معايا الفيديو ده للاخر وانت هتعرفي كل حاجه فيه، ازاي تحافظي على خلاطك وازاي تنضفيه وازاي تعقميه. اتمنى ان الفيديو يعجبكم، ما تنسوش اللايك. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه كده معايا هجيب الكبه بتاعتي. لو انا الكبه بتاعتي عندي متلمه السكينه كده ومش بتنعمل الحاجه كويس، اعمل ايه؟ شويه ملح. احط شويه ملح كده حلوين في الكبه واشغل عليها شويه. لو انا ما عنديش سنان جنبي اسنها كده كل كام شهر عنده، او حتى مره في السنه. ادور كده على الملح شويه، اسيبه كده بتاع كام دقيقه كده شغال، مش ورا بعض يعني، افصل واشغل عشان ما بوظش الكبه بتاعتي. عشان الملح سخن يا جماعه، هيسخن لي السكينه ويحميها لي. نيجي بقى لموضوع الشفشق ده، برضه نفس الحكايه. احط الشفشق بتاعي كده اهوت وانزل فيه الملح. لو لقيت الملح كده مش موصل للسكينه هزوده شويه. بص، ازود الملح شويه عشان لو اللي واصل للسكينه يطحن معايا الملح اللي في الكبه والشفشق ده ما بيطحنش، هو مجرد ان هو بيسخن السكينه بس، وبيخليها تحمى معاكي وما تبقاش متلمه. لكن بقى هو لما هنزل بيه كده في الكبه بتاعتي، بصوا قاعد زي ما هو. اول ما هنزل بيه في الكبه بتاعتي هيحصل في، قصدي في المفرمه التوابل، هيطحن معايا شويه وهينعم شويه. دي منه بقى المطحنه كده هتنضف معاكي من اي روايح، وهتبقى بتلمع كده، مش هتبقى ايه مغمقه من كتر التوابل يعني، والحاجات اللي بتبقى غامقه. بص هنا الملح ابيض جدا، يعني معناته ان هو اتطحن. هاجي بص بقى تلاقي ان المطحنه بتبقى نطفت كده ولمعت بسبب الايه الملح اللي اتدخل فيها. نيجي بقى الموضوع بقى تشغيل الخلاط. انا لما اكون مشغله الخلاط خصوصا في الصيف وهعمل كذا مره فيه في نفس الوقت، اشغل واطفي، مش كل حاجه اشغل كده واسيبه داير شويه كتير، ده بيأثر عليه. وما اكون شغاله الكبه الاول اجرش الحاجه جرش، لف كده وافصل، لف وافصل، بعد كده اشغل ورا بعض، بحيث ان الحاجه ايه الاول تاخد زي تقطيع، وبعد كده ايه بتطحن بقى تتنعم معايا او تتفرم. اوعي تشغلي الخلاط ورا بعضيه، ده بيأثر عليه وبيبوظه، وبيخليه الكاوتشات بتاعته جوه والجلد بتاعته والتروس بتبوظ. اجي كده انا هطحن اي توابل، احط عليها شويه ملح صغيرين، بيساعدها انها تتنعم بسرعه، وبيحافظ لي عليها ما تسوسش وما يجراشها اي حاجه، بتبقى بتبص في المطبخ او بتسوس. نيجي بقى لموضوع التنظيف. انا انضف ازاي؟ انضف الخلاط بتاعي، او جيبش جنبيه اي سلك ولا ستانلس ولا الومنيوم ولا اي حاجه، هي اخلص الحاجه اللي فيه بصل، فيها توم، فيها اي طماطم، واجيب حته السفنجه كده وشويه الصابون، وانضف بقى الايه الكبه بتاعتي او الخلاط. امسكه كده اديله ايه لفه حلوه كده بالصابون من بره ومن جوه. وتاخدوا بالكم من السكينه بالراحه، لان السكينه لو استخدمتي معاها صابون وسلك هتتلم اكتر من كده، ما ينفعش. هي السفنجه هتخلونك متلمع على طول. اوعي تستخدمي سلك استانلس، حاجه تنشأ تبقى ناشفه فيه او اي حاجه. انت باول ما تخلصي كده الحاجه منه، هتفضل ان انت تشطفيه وتركنيه حتى لو مش هتغسليه، بس خلصي الحاجه اللي فيه، خلصي الحاجه اللي جواه، وبعد كده تروحي واخداها ايه اغسليه بقى براحتك بقى. لو انت ايدك مش فاضيه، اي طماطم اي بصل اي حاجه اشطفيه كده بشويه ميه واركنيه على جنب، عشان ما تضطريش ان انت تملي ميه او تجيبي حاجه تكحتي بيه، لا. كده خلاطك بيفضل بيلمع طول الحياه. اول ما اخلصه كده غسيل بقى كده الموضوع مخلص. هاجي بقى على موضوع التعقيم. احط شويه خل، شويه الخل دول هيعقموا لك الخلاط عندك. هسيبه كده اهوت بيهم، واسيبه كده شويه مركون على جنب. وكمان الخل دوت هيخلي لك الخلاط بتاعك بيلمع كده وما فيهوش اي غمقان، وهيفضل طول الحياه جديد كده. ما هي بصي بقى، انا حطيت الخل في الكبه وبلف كده في الكبه يمين وشمال والسكينه وكله، عشان اي لو انا عامله زفاره او اي حاجه.